بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلوات والسلام. إذا الشاهد السعودي يقول كلام جميل جدا عن الجزائر وعن الشعب الجزائري. تبعوا معنا خوتي الجزائريين هذا الفيديو حتى النهاية، وما تنساوش بلي like تاعكم، جزاكم الله خيرا، لأنه القناة هابطة خلاص وما تمشيش خلاص. فنتمنى أي واحد يشوف الفيديو يدير لنا j'aime وتعليق واشتراك. نبداو في الفيديو على بركة الله. جزائري، تعال تعال، لا تروح، ابغى اتكلم معك كلمتين. اول شيء نقول لكم السلام عليكم. ثاني شيء نقول لك تقبل الله منكم الصيام والقيام بشهر رمضان. ثالث شيء نقول لكم كل عام انتم طيبين. انتم ناس فيكم شجاعة وشهامة وشرف وعزة، واحنا نحبكم، نحبكم كثير. انتم بلد المليون شهيد، يعني ما يحتاج تتكلم. والجزائر لها هيبة في كل مكان، والجزائر هم الشعب الأصيل الطيب. ما قد سمعنا منكم أي شيء إلا الكلمة الطيبة والأخلاق الحسنة. وكل مرة نقول لكم ثاني مرة كل عام وأنتم طيبين، وجعلكم إن شاء الله من عوادة، وابشروا إن شاء الله بالجنة، تبشروا بالجنة إن شاء الله. تحياتي لكم، في أمان الله. في أمان الله. شكرا لك أيها السعودي عن هذا الكلام الطيب. نشكركم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.